السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا مزيانين في احسن الاحوال ديالكم ان شاء الله يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم هذه الحلوه ديال البيان اللي الصراحه كتجي اكثر من رائعه، واللي كيدوقها عندي كيسولني شنو السر ديال هذه اللذه اللي فيها. كنتمنى اذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باشتراك ولايك وشي تعليق. نمشيو على بركه الله. هنا المكونات عندي هنا هذا بيان بلدي، يعني البيان اللي صغير محمص، وهنا هو السر اللي كنستعمل. انا كنستعمل هذا النوع ديال الشكلاط اللي كيكون بالحليب، ما كنستعملش الشكلاط ديال الحلوى. وهذا النوع ديال الكويغطات هادو اللي غادي نعمل فيهم الحلوى ديالي. مهم هذا الحجم الصغير ما كيكونش كبير. عندي 4 ديال البيان وجوج ديال ملكه، وكيخرجوا لي 32 حبه. كنقشر البيان ديالي بهذا الشكل هذا حتى كنكملوا بالتقشير كامل. هنا غادي ناخذ ديك ملكه وعادي نقطعها في واحد الزلافه فين غادي نعملها في حمام مريم باش تذوب. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا انا استعمل البيان ديالي بهذا الشكل، يعني كنضيف شويه بشويه حتى كنشوف الكميه، يعني ماشي البيان كتر من الشكلاط وماشي الشكلاط كتر من البيان، يعني انتينا عينك ميزانك كيف ما كنقولوا. هنا عادي نعمل في الكويغطات بهذا الشكل هذا. غنبقى حتى نعمر كويغطات الكميه اللي غتخرج لي هذا البيان كامل غنعمرو في كويغطات. والتزيين كل واحد كيزين باش ما بغى. انا كنزين باللوز ايفيلي، ويمكن لكم عوض البيان تعملوا اللوز. وهذا هو الشكل النهائي ديالها. هنا كنستفها في واحد الطبيصل من بعد ما بردت، طبعا من بعد ما دخلناها للثلاجه وبردت مزيان، يعني واحد ساعه المكانه ولا عادي كنقدموها. وهذا هو الشكل النهائي. كنتمنى انها تعجبكم، واذا عجبتكم شاركوها مع صحابكم لتعم الفائده.